أهلا بكم أعزائي المتابعين. النهاردة هنتكلم عن كارثة طبيعية صدمت العالم كله، حرائق لوس أنجلوس. في الفترة الأخيرة انتشر صور ومقاطع فيديو عن حرائق بتلتهم أماكن واسعة في المدينة. الحرائق دي مش بس أثرت على المكان، لا دي تسببت في خسائر كبيرة وخسائر فادحة. تعالوا نتكلم بالتفصيل عن اللي حصل. في الفترة الأخيرة لوس أنجلوس شهدت حرائق تعتبر واحدة من أكبر الكوارث الطبيعية اللي مرت على المدينة. الحرائق دي بدأت تنتشر بسرعة رهيبة بسبب العوامل الجوية اللي ساعدت في تزايد النيران. الرياح القوية والجفاف ودرجة الحرارة العالية كانوا من الأسباب القوية اللي ساعدوا في انتشار النار. والتغيرات المناخية اللي شفناها في السنين الأخيرة ساعدت بدرجة كبيرة في حدة الجفاف وارتفاع درجة الحرارة، وده بيخلي المناطق أكثر عرضة للحرائق. نمرة 2 من الأسباب المحتملة في انتشار الحرائق هي الرياح القوية، والمسمى بتاعها رياح سانتا، ساعدت بدرجة كبيرة في انتشار الحريق من مكان للتاني. كمان في تقارير بتقول إن الحرائق اللي انتشرت دي سببها إهمال بشري أو حرائق بسبب أعمال تخريبية، لكن لسه ما فيش تقرير نهائي بيأكد كده. لحد دلوقتي الحرائق تسببت في وفاة أكتر من 70 شخص وعلى عشرات من المصابين، وكمان في أكتر من 10,000 مبنى تم القضاء عليهم من مباني سكنية ومولات. الخسائر الاقتصادية متوقع وصولها ل57 مليار دولار، وده يخليها واحدة من أكبر الخسائر اللي حصلت في تاريخ أمريكا. كمان الحرائق دي أثرت على آلاف الأسر اللي تسببت في الإجلاء الإجباري، وفي أكتر من 200,000 أسرة سابوا بيوتهم. النيران دي دمرت مساحات كبيرة من الغابات الطبيعية، وده هيأ لتدمير الحياة البرية في أمريكا. كمان الدخان الناتج عن الحرائق يتسبب في تلوث الجو، وده خلى المناطق اللي حوالين الحريقة بيواجهوا صعوبة كبيرة في التنفس. في مجهود جبار من 5000 رجل أطفاء بيبذلوا مجهود عشان يطفوا الحريق على مدار الساعة، وده باستخدام الطيارات لإخماد الحريق. طبعا في وسط الدمار ده كله اللصوص مش هيسيبوا فرصة زي كده. في أكتر من 100 منزل تم سرقتهم، وده بسبب هجر الناس ليها، لكن رجال الشرطة قدروا يقبضوا على 20 واحد. ربنا ينجي كل مسلم وكل عربي من إخوتنا عايش هناك. وبكده يكون خلص الفيديو. أتمنى الحلقة تكون عجبتكم. لو عجبتكم ما تنسوش اللايك والسبسكرايب للقناة عشان توصلكم كل حكاوينا. أشوفكم على خير في فيديو جديد.